الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إذا أول ما نبدأ به طبعا هو عندنا اليوم إن شاء الله امتحان طبعا تجريبي ديال مباراة كلية الطب والصيدلة اللي فيه 10 تقنيات، يعني لي زاسيس كاين 10. نبدأ على بركة الله. بروميير كيستيون: زيد إيت ان نومبر كومبلكس تيل كو، نكبرو كاع الصورة. زيد إيت ان نومبر كومبلكس تيل كو زيد كيساوي 1 زائد جذر 3 زائد إي. نعم، إذا شنو نطلب منا؟ أن واش الأرغيمون ديال زيد زائد 1 زائد زيد واش كتساوي لنا بي على 8 موديلو دو بي، ولا كتساوي لنا طبعا بي على 12 ولا 3 بي على 8 ديال 1 زائد زيد. الأرغيمون ديال 1 زائد زيد واش 5 بي على 12 او بيان طبعا هنا 5 بي 12 مكرر، هنا نعتبرو 5 بي على 12 وهنا ناقص 5 بي على 12. صافي، 5 بي على 12 هنا وقيلا ناقص 5 بي على 12. إذا هذه واحد التقنية مهمة نحتاجوها هنايا. هذا السؤال رقم 1. السؤال دوزيام كيستيون وفيه تقنية ثانية. on pose que ZA est égal 1 plus racine 3 plus I et grand Z est égal ZA moins 1 sur ZA plus 1. إذا الموديل ديال زد كرون زد واش كيساوي لنا 1 على 2 كوسينيس بي على 12 أو بيان كيساوي لنا 1 على 2 كوسينيس طبعا مكرر هنا راه 1 على طبعا 2 كوز ديال بي على 6، 1 على 2 كوز ديال بي على 6 أو بيان كرون كيساوي 2 كوز ديال بي على 12 أو بيان كيساوي لنا 1 على 4 كوز ديال بي على 12 أو 1 سور 2، 1 سور 2. إذا هذه التقنية الثانية. المهم عندنا هو نحسبوا الموديل ديال هاد كرون زيد شحال يساوي لنا. التقنية الثالثة: f est une fonction numérique telle que f de x est égal à ln de x tout au cube sur x, quel que soit x, pour tout x strictement positif. La limite f de x lorsque x tend vers plus l'infini est égal bien واش a moins l'infini ou bien plus l'infini، وعندنا اختيار سي 0 او دي كتساوي 1 على 3 او او اللي هي الراسين ديال 3. هذه بالنسبة طبعا التقنية رقم 3. غنمشيو دابا التقنية رقم 4 و 5. عندنا هنا كيستيون 4: لانتيغرال من هادو هما لي بورن المحدات ياك من 1 ل الان أس 3 الان طبعا أس 3 ل إكس على إكس دي دو إكس. إذا هاد القيمة هذا واش الانتيغرال كيساوي لنا 1 على 4 ولا 1 على 2 ولا 1 على 3 ولا 3 على 4 ولا 1. إذا هنا ثاني تقنية أخرى. كيستيون نيميرو 5: ليميت ديال جذر مكعب ديال إكس بلس 1 ناقص مكعب ديال إكس مربع ديال إكس بلس 1 إيكال واش 1 سور 6 ولا موان 1 سور 6 ولا 1 سور 3 ولا 5 سور 2 ولا موان 5 سور 6. هذه غنحاول نجاوب عليها بطريقتين مختلفتين وسنرى أي الطريقتين. نتوما عطوني الملاحظة ديالكم والتعليقات ديالكم أي الطريقة اللي هي أسهل وأيسر وأسرع. بالنسبة لكيستيون 6 جي لانتيغرال من 0 ديال إكس سور جذر إكس زائد بلس 1 دي دو إكس إيت إيكال واش 5 سور 3 أو بيان 8 سور 3 ولا 11 سور 3 ولا 7 سور 3 ولا بيان إذا لانتيغرال هذا هو. إذا عندنا التقنية السادسة والتقنية السابعة. هنا نمشيو للسؤال الموالي اللي هو كيستيون 7. Dans le plan complexe muni d'un repère orthonormé, on considère le point A d'affixe A عندها 2 plus 3i et le point B شنو عندها 2 ناقص 3i. L'affixe de A 2 plus 3i و l'affixe de B 2 moins 3i. L'ensemble du point M d'affixe Z واش التي تحقق أن الموديل ديال زد موان 2 موان 3 est égal 5. واش هذه l'ensemble vide ou bien le cercle de diamètre AB ou la droite AB ou le cercle de centre A et de rayon 5 ou bien le cercle de centre B et de rayon 5. إذا سنرى طبعا الإجابة إن شاء الله. Question 8: X appartient à une étoile plus f de x au carré plus 4 ln de x plus 1. عطاونا f moins 1 بريم لي جوج كيساوي 1 sur 6. دونك f بريم لي 1 واش كتساوي لنا 6 ولا 3 ولا 2 ولا 1 ولا 1 على 6. هذا سؤال مهم بزاف وتقنية مهمة بزاف. ثم عندنا لو دومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون اف ديفيني ولا يعطونا هادشي مجموعة تالي بزاف با ها باش نعرفها اف اللي كتساوي لنا الان فالور ابسولي ديال 1 موان 2 سور غاسين دو اكس. واش المجال التعريف ديالها واش 0 4 ولا بيان 4 بلس لانفيني
ولا ار موان 4 ولا 0 بلس لانفيني ولا 0 4 اونيون 4 بلس لانفيني. بقاتنا تقنية ثاني أخرى اللي هي التقنية العاشرة، كتقولنا لانتيغرال 4 سميتو من 0 ل بي سيغ 4 ديال جوج طونجونت مربع، واش كتساوي لنا جوج ناقص بي سيغ 2 ولا جوج ناقص بي سيغ 4 ولا 1 موان بي سيغ 2 ولا 1 موان بي سيغ 4 ولا 2 بلس بي سيغ طبعا 2. إذا هادو هما 10 تقنيات إن شاء الله. دابا خذوا ورقة وحاولوا تقوموا بالإنجاز ديالها ثم قارنوا بين إجاباتكم والإجابات ديالنا. هذا بالنسبة للسؤال رقم 1 عطانا 1 زائد مربع 3 زائد إي لاكيمو ديال 1 بلس زد. أول حاجة نبسطو 1 بلس زد، هي 1 بلس زد. إذا ها وهذه هي زد 1 زائد جذر 3 زائد إي. 1 بلس 1 تيكال 2 بلس هنا درنا نديرو الشكل المثلثي فورم تريغونومتريك. إذا نحسبوا المعيار ديال هادو هما جذر 3 زائد 1 شنو راك نديرو؟ جذر كبيرة 3 جذر 3 أس 2 زائد 1 أس 2 اللي هي 4 جذر 4 هي جوج ياك. المعيار ديال هذه هي هو جوج، عملنا به عطينا جذر 3 على جوج زائد 1 على جوج إي. فوالا من موراها عملنا بالجوج هناك شنو كتعاود هنا وهنا الجوج شحال بقات هنا 1. هذه شكون هي الزاوية الكوز كيساوي 3 على جوج؟ هي بي على 6. علاش فيما يكون عندكم مربع ضربوا هاد الخلاني مع هذا 3 في جوج هي 6. مادام بوزيتيف غتكون الكوز ديال بي على 6 زائد إي سينيس ديال بي على 6. إذا واحد الملاحظة عندنا واحد الخاصية مهمة هي لتحت 1 زائد كوز جوج إكس كتساوي لنا جوج كوس مربع دو إكس. أعيد 1 زائد كوز جوج إكس كتساوي لنا جوج كوس مربع دو إكس. بمعنى هنا بغينا نصغبو جوج إكس غنديرو جوج في بي على 12 حتى السينيس شنو كيساوي لنا سين جوج إكس؟ جوج سين إكس كوس إكس. بمعنى عندنا السين ديال بي على 6 بغينا نديرو لهاد الجوج هادي غنديرو جوج في بي على 12 جوج في بي على 12 باش تولينا بحال هادي. إذا نرجعو لهادي هي 1 زائد الكوز ديال جوج بي على 12 هي جوج كوس مربع بي على 12. ها هي الخاصية. ثم السين ديال جوج إكس ها الخاصية جوج إكس سين كوس إكس يعني جوج ها هي جوج سين بي على 12 كوس بي على 12. من موراها شنو كيتعاود هنا وهنا؟ كتعاود الجوج ها هي وكيتعاود كوس بي على 12 كوس بي على 12. إذا عملنا بجوج كوس بي على 12 شحال تبقى هنايا؟ غتبقى الكوس بي على 12 شحال تبقى هنايا؟ إي سين بي على 12. فوالا إذا هذا راه بوزيتيف هذا هو الموديل. بالتالي الأرغيمون ديال واحد أرغيمون ديال واحد زائد زيد هو بي على 12 اللي هو كان الجواب ديال بي، كان لا ريبونس أو لو شوا بي. إذا هادو مهمين هاد التذكير هذا متنساوش هادو هما 1 زائد الكوس ديال جوج إكس كيساوي لنا جوج كوس مربع دو إكس والسين ديال جوج إكس كيساوي لنا جوج سين إكس كوس إكس. هادو إما توصلوا لهم بصيغة التحويل ديال البكالوريا وإما بلينيغيزاسيون ديك التخطيط. المهم نحفظوهم حنا دابا ما عندناش لغة باش نعرفو منين. بالنسبة لهنايا داروا لنا طبعا كيسيون 2 1 زائد جذر 3 زائد إي كيشبه الآخر ولكن لا هنا قالك أن غران زد كيساوي زد أ موان 1 على زد أ بلس 1 زد أ موان 1 على زد أ بلس ها هي زد كتساوي لنا زد زد أ موان 1 على زد أ بلس 1. نعوضو زد أ بقيمتها هي 1 زائد جذر 3 زائد إي. ها هي 1 زائد جذر 3 زائد إي موان 1 ها هي. إذا مشينا لواحد من الواحد تبقى هادي نمشيو جذر زد أ شحال كتساوي لنا 1 زائد جذر 3 زائد إي بلس 1. إذا 1 زائد 1 هي جوج وها جذر 3 وها إي. بالنسبة لهادي 1 ناقص 1 مشات بقاتنا جذر 3 زائد إي. إذا باش نلقاو المعيار نحسبو المعيار ديال هادي بوحدها ونحسبو المعيار ديال هادي ونقسموهم. المعيار ديال كرون زد هو المعيار ديال هذا والمعيار ديال هذا. بالنسبة لجذر 3 زائد إي نديرو جوج مربع كبيرة نديرو هذا أس 2 اللي هو جذر 3 أس 2 زائد 1 أس 2 شحال هي؟ جذر 4 اللي هي جوج نحطها في المقام ديال هذا ثم في المقام ديال هذا. شكون الزاوية الكوزية كيساوي 3 على جوج؟ هي بي على 6 درنا قبيله 3 في جوج 6 بي على 6 زائد إي سين بي على 6. إذا شحال المعيار ديال جذر 3 زائد إي هو جوج. بالنسبة لهادي غنقلبو على المعيار ديالها. هادي بالنسبة ساهلة بلا ما ندير الشكل المثلثي معيار ساهل ولكن هادي فيها شوية الخدمة. أول حاجة كتبنا الجوج. ثاني حاجة عملنا هنا بالمعيار بين هذه وهذه جذر 3 أس 2 زائد 1 أس 2 جذر 4 جذر 4 هي جوج عملنا بجوج حطينا تحت جذر 3 وحطينا تحت إي. إذا عملنا هنا بجوج كتعاود هنا جوج تبقى هنا 1 زائد شكون هي الزاوية اللي الكوز ديالها كيساوي 3 على جوج؟ هي بي على 6 تكون عندنا الكوز ديال بي على 6 زائد إي سين بي على 6. ثم نرجعو للخاصية التذكير هذا مهم أن
هيا بقى، هيا عندنا هنا نصغرو باش تبان ليكم. واحد زائد كوس جوج تيتا كتساوي جوج الكوس مربع تيتا. واحد زائد كوس جوج تيتا كتساوي جوج كوس مربع ديال تيتا. والسين ديال جوج تيتا كتساوي لنا جوج سين تيتا كوس تيتا. إذا هنا غنضطرو هاد بي على 6 نديرو هي جوج في بي على 12. جوج في بي على 12 باش تولي لنا واحد زائد الكوس ديال جوج في بي على 12 اللي هي جوج كوس مربع بي على 12. والسين ديال بي على 6 نديرو هي السين في جوج في بي على 12. السين ديال جوج في بي على 12 اللي هي جوج سين بي على 12 كوس بي على 12. شنو كيتعاود هنا وهنا؟ كتعاود الكوس جوج الكوس ديال بي على 12 ها هي، ها الجوج ها هي جوج تولي 4. وها الكوس ديال بي على 12 كوس ديال بي على 12 تبقى لنا هنا كوس ديال بي على 12 زائد السين ديال بي على 12. اذا المعيار ديال زد شكون هو؟ زد قلنا اولا هو هذا، هو زد ا ناقص واحد على زد ا زائد واحد. دوك المعيار ديال هذا هو المعيار ديال البسط على المعيار ديال المقام. ها هي المعيار ديال البسط على المعيار ديال المقام. شحال لقينا ديال هذا؟ هو زد 3 زائد اي. ها هو لقيناه بلاتي، لقينا جوج. اذا غنكتبو هنايا جوج. شحال لقينا المعيار ديال هذا؟ هو هذا 4 الكوس ديال بي على 12. اختزلو جوج مع جوج تلقى لنا واحد على جوج كوسينيس ديال بي على 12. أعيد هاد الخاصيتين. ها ما لاحظت منهم بهم قبيلو دابا. واحد زائد الكوس جوج تيتا هي جوج كوس مربع تيتا مهمة هادي. و تا هاد السين ديال جوج تيتا كتساوي لنا جوج سين تيتا الكوس تيتا. إذا دابا غنمرو الإجابة ديال السؤال رقم 3. لا ليميت ديال الان أس 3 لإكس على إكس إكس طونفير بلوس لانفيني. إذا حنا كون كانت عندنا الان دو إكس على إكس أس 3 عندنا زيرو. الان دو إكس على إكس أس 3، ولكن عندنا حنا الان هو الان دو الأس. ديما نديرو التقنية أون بوز كو كغون إكس كيساوي لنا إكس أس ماذا؟ واحد على 3. إلا كانت هنا الان أس 5 غنديرو واحد على 5. إلا كانت الان مربع نديرو واحد على جوج. ديما نديرو نظام كغون تساوي إكس أس واحد على هذا اللي الأس هذا. واضحة؟ كنت عندنا الان دو 7 غنديرو إكس أس واحد على 7. من موراها باش نقلبوا على اكس صغيره شنو نرفعوا هذه؟ باش نرفعوا اس 3 تاع نرفعوا على اس 3 تولي اكس 3 هنا اكس. لوسكو اكس طونفير بلوس لانفيني فين تمشي هذه كلها؟ حتى هي بلوس لانفيني. اذا من موراها الليميت ديال الان ديال اكس هنا عندنا الان اس 3 لاكس على اكس اكس طونفير بلوس لانفيني هي الان ها اس 3 ديالنا هذه. باش نعوضوا اكس صغيره بكرون اكس اس 3 باش نعوضوا ثاني اكس صغيره هذه بكرون اكس 3. إذا حنا كنعرفو الخاصية ديال الآلان ديال أ أس بي. الآلان ديال أ أس بي هي بي الآلان ديال القيمة المطلقة لأ ديال. إذا غنزلو هاد الأس هادي هي شتي هاد الأس اللي في إكس أس 3 إلا نزلناها غتاخد الأس ديال هذا غتولي 3 أس 3 اللي هي 27. هادي اللي غتنزل غتاخد الأس ديال هذا 3 اللي هي 27 وغتبقى لنا الآلان المكعب لإكس على إكس أس 3. هادو عندهم نفس الأس دخلناهم في أس وحدة هي. دخلناهم في أس وحدة هي الآلان دو إكس على إكس كل أس 3. وهادي خاصية بلوس لانفيني عندنا زيرو. زيرو في 27 هي زيرو. هادي خاصية عندنا الآلان دو إكس على إكس أس إن إكس طونفير بلوس لانفيني تساوي لنا زيرو. كان الاختيار سي. دابا الكيستيون نيميرو 4 لانتيغرال من واحد لأو ديال الآلان مكعب لإكس على إكس دي دو إكس. إذا هاد إكس اللي في المقام هي واحد لا إكس. وشنو هي واحد لا إكس؟ هي الشقاق ديال الآلان بحال اللي عندنا إي بريم في إي أس 3. إي بريم في إي أس 3 اللي هي واحد على 3 زائد واحد اللي هي 4. الآلان هذا كنزلو واحد. إي بريم في إي أس 3. إي بريم في إي أس 3 هي واحد على 3 كنزلو واحد تولي 4. الآلان هذا كنزلو واحد تولي 4 ونعوضو بأو هي الأولى. الآلان 4 أس 4 اللي أو ناقص الآلان أس 4 اللي هي واحد. الآلان دو هي واحد والآلان دو واحد هي زيرو. إذا تبقى لنا واحد على 4 اللي هي أ. كيسيون نيميرو طبعا هذا هي ماجاش واضح. كيسيون نيميرو هذا ليميت ديال كيسيون نيميرو 5 هذا ليميت ديال المكعب ديال اكس زائد واحد ناقص مكعب ديال اكس زائد واحد على اكس اكس طونفير زيرو. هذه مهمة بزاف. هو عندنا واحد زائد اكس لكل أس ألفا مبيناش. واحد زائد اكس لكل أس ألفا هي واحد زائد ألفا اكس. إلا كان هذا اكس يمشي لزيرو عندما يقترب اكس من زيرو كتكون تساوي واحد زائد ألفا اكس. بحال مثلا هذه جوج مكعب ديال واحد زائد اكس ماشي هي واحد زائد اكس لكل أس واحد على 3. هاد واحد على 3 هي ألفا نديرو هي واحد زائد واحد على 3 اكس. ها هي باش تبان لكم أكثر هي سهلة. جذر مربع ديال واحد زائد اكس هي واحد زائد اكس لكل أس واحد على جوج ياك هذا هو جذر مربع. هي واحد زائد هذا كينزل واحد على جوج اكس. علاش؟ لأن هذا كيمشي لنا لزيرو. إذا باش نعوضو جذر مكعب ديال إكس زائد واحد غنعوضوها بهادي واحد زائد 3 على إكس ها هي. وباش نعوضو المربع ديال إكس زائد واحد غنعوضوها بواحد زائد واحد على جوج إكس ها هي على إكس.
ايوا مشينا هاد الواحد مع هاد الواحد وعاد تلقى لنا واحد على 3 اكس ناقص واحد على 2 اكس. نوحدوا المقام بين هادو هما ناقص واحد على 6 اكس ماشي اكس معايا تلقى لنا ناقص واحد على 6. هادي ميثود، هادي تقنية المهم. صنعنا تقنية أخرى، هاي ميثود ثانية. درنا ليميت ديال مكعب ديال اكس زائد واحد ناقص مربع ديال اكس زائد واحد اكس. اسيدي ممكن تجينا زيرو على زيرو، اش درنا؟ هادي ممكن تعوض هنا بزيرو، شحال تلقاك واحد نقصنا واحد وزدنا واحد، نقصنا هنا واحد وزدنا واحد، هاي نقصنا واحد زدنا واحد وقسمناهم على اكس. هادي نديروها ديالها اللي هي ا أس 3 ناقص ب أس 3 على ا مربع زائد ا بي زائد مربع. قريتو هادشي؟ غتمشي لنا واحد مع واحد ياك، وهذا المرافق العادي اللي يكون ليكسبرسيون دو كونجيغي، واحد زائد المربع ديال اكس زائد واحد. اذا المرافق ديالها هو واحد زائد المربع ديال اكس زائد واحد، وهنا كنديرو ا أس 2 ناقص بي أس 2. ها هي غيمشي الواحد مع الواحد تلقى ناقص اكس، هذاك اكس غنختزلو مع هاد اكس تلقى ناقص واحد على واحد زائد مربع اكس زائد واحد. وهنا ثاني مشى الواحد مع نختزلو اكس مع اكس غتلقى هنا واحد على جذر المكعب ديال اكس زائد واحد أس 2 زائد المكعب ديال اكس زائد واحد زائد واحد. غنعوضو بزيرو تلقى هنا واحد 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 هي واحد ثلاثة، نعوضو هنا بزيرو واحد زائد واحد هي جوج. إذا بعد الكالكيل عطينا ناقص 6. هذه الطريقة الثانية. طبعا السؤال عندي أيهما أسرع وأسهل، الأولى أم الثانية؟ واش هذه ولا هذه اللي درنا هذه؟ أيهما أسرع وأسهل؟ نعم. دابا غنمشيو دابا التمرين أو الكيسيون نيميرو 6. الانتيغرال من صفر 3 إكس على جذر إكس زائد واحد. إذا ها هو هذا اش درنا؟ مشينا عندنا إكس زائد واحد زدنا واحد ونقصنا واحد. من موراها قسمنا إكس زائد واحد على جذر مربع إكس زائد واحد، ثم قسمنا ناقص واحد على هادي. هاد إكس زائد واحد راه هي جذر إكس زائد واحد أس 2. إكس زائد واحد ديال البسط هي جذر المربع ديال إكس زائد واحد أس 2. اختزلو وحدة مع وحدة تلقى لنا جذر إكس زائد واحد. هادشي ما كاين والو هنا، جذر إكس زائد واحد. وهادي كتبناها. هادي باش نديرو لها بريميتيف ديالها درنا لها أس واحد على جوج، وخدمنا بالشكل عادي. درنا واحد على واحد على جوج زائد واحد، و حتى هنا غنزيدو واحد ياك في الأس، واحد زائد واحد. هادي خلينا هادي الأصلية ديالها شنو الشق ديال إكس هو واحد. إي بريم على جذر إي هي جوج جذر إي. إي بريم على جذر إي هي جوج جذر إي. هادي هي إي بريم على جذر إي. هنايا حسبنا هادي عطاتنا 3 على جوج مقلوب ديالها جذر 3، هنا 3 على جوج. إلا بغينا نحولو إلى جذر مربع، هذا جذر هذا الكسر المقام دينيميتر المقام هو اللي تيكون الجذر. مثلا عندنا هنا جوج تكون جذر مربع جوج، كنت عندنا المقام 5 تكون جذر مرتبة 5، وهذا هو الأس. هذاك الفوقاني هو الأس 3. نعوضو ب 3 زائد واحد 4 4 جذر 4 هي جوج أس 3 هي 8. 3 زائد واحد 4 جذر 4 هي جوج جوج ها هي ناقص. نعوضو بزيرو. 0 زائد واحد واحد جوج على 3 ناقص 0 زائد واحد واحد في جوج ها هي. ايوا هنا 8 على 16 جوج جوج 4 هادي ناقص والناقص زائد. إذا 16 على 3 ناقص جوج على 3 هي 14 على 3، وناقص جوج 4 زائد جوج هي ناقص جوج. ونوحدو المقام هنايا عطينا 8 على 3 وعندنا هذا الاختيار. الآن دابا نمشيو للسؤال 7 تا هو كان مهم بزاف. عطاونا لافيكس دو أ و لافيكس دو بي إي زد زد ديال من لافيكس دو إم. قالك اسيدي شنو هي مجموعة نقاط إم؟ درنا كتبنا هادي هي عملنا بالناقص ولات لنا جوج زائد 3 جوج زائد 3 اي، لان ديما بغينا نرجعوا على الديستونس المسافه خص يكون ناقص. اذا عملنا وشكون جوج زائد 3 اي ولا فيكس دو ا. اذا هي هذه بغينا نحولوها على ديستونس هي ا ام. شحال كتساوي لنا 5، اي ان ام تتبعد عن ا ب5 ولكن تتغير. اذا مجموعه نقط ام هي الدائره التي مركزها ا وشعاعها 5. لونسومبل دو بوين ام دا فيكس زد اي لو سيركل دو سونتر ا اي دو غايون 5. نمشيو دابا للسؤال 8. عطاونا اكس ينتمي الى نجمه زائد اف يساوي اكس مربع زائد 4 على اكس زائد 1. عطاونا اف موان ان بريم لي جوج. عطاوناهم هذه ملاحظه. قال لك ثم شنو نحسبوا اف بريم لي واحد. واحد الملاحظه حسبنا اف لي واحد هنا لقينا هو جوج. معنى ذلك ان اف موان ان لي جوج كيتيكال 1، لان اف لي واحد لقينا جوج. اذا اف موان ان لي جوج كيساوي واحد. اذا اف موان ان بريم لي جوج هي واحد على خاصيه واحد على اف بريم لي اف موان ان لي جوج. شكون هو اف موان ان لي جوج؟ هو واحد. عوضنا هنايا. اذا شنو كتساوي لنا اف موان ان لي واحد؟ المقلوب ديالها هي المقلوب ديال هذا هي واحد على اف موان ان لي جوج اللي هي واحد، وهذا عندنا هي واحد على 6 اللي هي 6. كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشيء. ما فهمتوش في التعليقات نزيدو نوضحوا هادشي. كيسيون نيميرو 9.
مجموعة التعبير هذه خصنا في الأول الإكس ينتمي إيكيفالو أن إكس يكون موجب قطعا، يعني إكس أكبر ويخالف زيرو، وعاد داخل الآن يكون بوزيتيف. ومادام عندنا لا فالور ابسولي، لا فالور ابسولي كتكون عندنا بوزيتيف وقت تساوي زيرو، سيبيريور تيكال زيرو، ولكن قطعا اذا غتخالف لنا زيرو، لان هي عندنا الشرط ديال الاكبر خاصها تخالف غنقلبوا على اكس، دينا هذه اللي هي دينا هاد جوج على جذر اكس اللي هي من موراها شنو درنا؟ رفعنا المربع، رفعنا المربع عطاتنا اكس على 4، اذا اكس شحال يخالفنا هنا 4، شحال عندنا هنا اكس اكبر قطعا من زيرو، يعني من زيرو حتى بلس لانفيني غنطردو 4، هاهي من زيرو بلس لانفيني غنطردو نديرو 4 مفتوح عليها هنا مفتوح عليها هنا، اذا كان هو لا كيسيون نيميرو 10 من صفر بي على 4 جوج طونجونت مربع دو اكس دو اكس. عملنا بهاديك الجوج خلينا شنو هي طونجونت مربع دو اكس؟ هي طونجونت مربع زائد واحد ناقص واحد، ما درنا والو. علاش؟ لان هذه هي مشتقة ديال طونجونت، هذه هي المشتقة ديال طونجونت. واش الدال الاصلي ديال ناقص واحد هي ناقص اكس، واش خرجنا برا صفر بي على 4 طونجون ديال بي على 4 ناقص بي على 4 ناقص شعر قوس طونجون ديال زيرو ناقص زيرو، مشات بحال طونجون ديال زيرو زيرو، طونجون ديال بي على 4 واحد ناقص بي على 4، ونشرنا جوج بواحد جوج في بي جوج بي على 4 اللي هي بي على جوج، كان هو الاختيار واحد. أتمنى لكم النجاح صادقا وتحقيق مبتغاتكم، والله ولي التوفيق.